ɓe ɗon maɓɓita kaaba hajja, ɓe ɗon maɓɓita kaaba dewkiti amin. La ilaha illallah. ɓe maɓɓiti kaaba, ɓe maɓɓiti kaaba. Allahu akbar, ɓe maɓɓiti kaaba. La ilaha illallah. ɓe maɓɓiti kaaba, ɓe maɓɓiti kaaba jamaare laare. La ilaha illallah. لا إله إلا الله. لا إله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك ومغفرتك وأدخلني فيها بسم الله. اللهم أدخلني فيها. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم أنت السلام ومنك السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لي أبواب رحمتك ومغفرتك وأدخلني فيها. بسم الله والحمد لله ولا إله إلا الله. له الملك وله الحمد ولا كل شيء قدير. اللهم أنت اللهم افتح لي، اللهم افتح لي أبواب رحمتك ومغفرتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم افتح لي أبواب رحمتك ومغفرتك وأدخلني فيها بسم الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله هو اللي يمدر كعبة هالليل. الله هو اللي يمدر كعبة. لا إله إلا الله. الله نستل إلى الجنة. الله اللهم افتح لي أبواب رحمتك. لا إله إلا الله. ɓe maɓɓiti kaaba jotta min ɗo dari laara nder mai. La ilaha illallah.